اللحظة الجاية ده اسمه كلام. عشنا العمر نربي حمام بس نسينا نقوم غية. وما يهمكش عادي اسمع مني السعادي، مش وقت عتاب أقوله يا ايه لو نرجع تاني وبدل ما تكون وحداني تسندني معاك ونقول فاضي شوية نشرب قهوة في حتة بعيدة، عزمني على نكتة جديدة وخلي حساب الضحك عليا. فاضي شوية نشرب قهوة في حتة بعيدة، عزمني على نكتة جديدة وخلي حساب الضحك عليا. ده احنا يا دوب ملحقناش نقرا المكتوب علشان نلقى هموم وقال